السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير هانيين؟ معكم ام انتصار. ندير معكم هاد la vidéo على هاد التريكو الاحمر. ساليتو ودابا كملت ال col، ولكن بغيت نوريكم كيفاش وريتكم داك النهار كيفاش كنهزو ال col. دابا بغيت نوريكم ملي كنهزو ال col كيفاش كنخيطوه. هانتوما البنات، الاخوات اللي صيفطوا ليا بزاف بالنسبة لل col. المهم هانتوما انتبهوا، غندير نبسط لكم مزيان. المهم عندنا هاد البرة هادي باش كنخيطو هي هادي. العيون ديال التريكو ديال ال col ما كنقرجوهمش. انا غنوريكم كيفاش كندير ليهم، نتمنى تستافدوا مزيان. دابا التريكو راه كملتو كامل، انتما البنات هانتوما يا راه كملتو. وملي كنهزو بعدا ال col راه ما كنخيطوش من فوق الكتف، من جهة وحده، الكتف واحد، باش ما يجيناش مزير هاد القتيب ديال العيون. ملي كنبداو نخدموا واحد الكتف ما كنخيطوهش، كنخيطو من الجهة الاخرى باش يجينا ال col داير، ما يجيناش مزير في الخدمه. كنخلي كتف واحد مرخي حتى تنبغي نخيط، عاد باش كنخيطو هوايا. المهم البنات انا غنوريكم كيفاش كنخيطو. شوفوا شحال ديال سميتو هذا راه col داير، شوفوا تقريبا ديك 15 سنتيم، 10 سنتيم بحال هكايا، ها اللي فيه في الطول ديالو ها هو. المهم ها هو كيبان لكم، ها شوفوا البنات هذا هو ال col. ملي غندوبلوه كيجي بحال هكايا، ملي غيدوبل غيجي ال col بحال هكا. هانتوما هذا هو ال col، شوفوا كي جا هو هذا حيت كندوبلوه. والمهم في الخياطة راه حيت كيتخيط من الداخل. ها هو ال col كي تيبان من برا، هو هذا، ها هو ال col كي تيبان من برا هو هذا. دابا كيفاش غنخيطوه؟ هاد الخيط باش كنا كنخدمو ها هو باش غنخيطوه. كنركبوا البره باش ما كيجيناش مزير، باش ما كيجيناش مزير ملي كنبغيو نبداو، ملي كنبغيو ندخلو ال col، ندخلو الراس ديالنا ما كيجيناش مزير. علاش ما كيجيناش مزير؟ ما غنقرجوش هادوها، كيبقى مرخي كيتجبد كما بغيتو كيتجبد. كنسلتو هاد القتيب، شفتوا البنات؟ شوفوا معايا مزيان. كنسلتو هاد سميتو، كيبقاو لينا هاد العيون هادو. ملي كيبقاو لينا هاد العيون كندخلو فيهم البرا، شوفوا ها نتوما كندخلو فيهم الخيط، البرا باش ندخل الخيط. شوفوا مزيان كيفاش كندخل الخيط وسط دوك العيون باش ما يطيحوش لينا. هانتوما يا تنتمنى تكون وصلتكم الفكرة مزيان. انا تنبسط لكم حيت الاخوات بزاف اللي صيفطوا ليا على ود ال col وعلى ود الفصاله. انا كنقول لكم اللي ما فهمتش شي حاجة les commentaires نفهمها بابسط وابسط وابسط. هانتوما يا كندخلوا هاد العيون هادو، ها كندخل البرا وندخل داك الخيط باش خدمت باش ما يتحلش لينا ال col، ما حتى شي حاجة، ما نلقاوش معاه شي صعوبة ولا حتى شي حاجة. وقلت لكم كان ما كيكونش مزير، كيجي ال col داير ومزيان و même temps كيدخل الراس كيما بغيتو وكيبقى مجموع، ما كيجيش محلول ولا. هانتوما البنات شوفوا كيفاش كندخل وسط دوك العيون كاملين، كندخل الخيط بالبرا، ها هو كيفاش كيجي. هانتوما البنات وهنا ما كنجبدش بزاف، كيبقى ليا واسع. ها شوف كنوسعوه بحال هكا، شوفوا كي تيجي، كنوسعوه بحال هكايا ها باش يجينا كيما بغينا. شوفوا كي تيجي، ها كيجي واسع ومرخي. دابا اش غندير؟ هو الاول نشوف هذا اش ندير. هو الاول غنخيط داك الكتف اللي خليت، هو الاول غنخيطو، هو غنقلب التريكو. هانتوما غنقلب، نشد التريكو نقلبو، نقلبو عندي هنايا ها باش نخيط داك الكتف. ها هو شوف الكتف مع الظهر، ها هو البنات هو هذا غنخيطو. ها هو كنشد الخياطة كنخيط بحال هكايا، هانتوما. شوفوا كيفاش كندير الخياطة ديال التريكو. نخيط داك الكتف هو الاول، ها هو. ملي غنخيط هاد الكتف ها هو الكتف، هو هذا خيطناه، هو هذا الكتف خيطناه. دابا غنخيط ال col، نوريكم كيفاش غنخيط ال col. ها هو ال col اللي خدمنا هو هذا، ها هو الخيط. غنخيط دابا ال col، ها هو اللي خدمت، غنخيطو حتى هويا. ها هو نشدو نخيطو هو الاول. ها هو نشدو نخيطو. ها هو ندير لي غير هكا باش نشديه شي شوية، ما نشدش بزاف. ها هو ال col. وملي كنبداو نخيطو البنات غنعطيكم واحد الفكرة باش ما الا شدينا وخيطنا عشوائي غيجينا عوج، ولكن غنوريكم كيفاش غتخيطوا. هذا الخيط اللي شاط ليا ها هو غندفنو بحال هكايا ها هو، ولكن الخياطة كيفاش غتخيطوه باش ما يجيناش عوج. راه الا خيطوا عشوائيا ال col كيجي، شوفوا البنات ال col كيجا ها هو، شفتوا؟ كنجيبوا هاد العين هادي، هاد العين مع هادي، ها شوفوا كيفاش غنخيطوها، هاد العين مع هادي، وتنتمو غاديين ها العين مع العين، العين مع العين، العين مع العين حتى تنكملوا. واش عرفتوا البنات كيفاش؟ ها هي الا بانت لكم هاد العين هادي، ها هي ها هي ها هي ها هي حتى لهنا، هنا غنشدو البرة ها هي، ونتمو غاديين نشدو هاد العيون هادو، ها دوك العيون اللي عاد دخلناهم في البرة. كنشد العين هي كندخل فيها البرة، ونجي لهنا وندخل هاد العين هادي، ها هي اللي كنخيط. نجي لهنا تاني هاد العين هادي هي اللي كندخل باش ما يتحلش لينا ال col. ها هو شوفوا البنات كيفاش جا، ها وما نزيرش. الا زيرتو بهاد الخيط عاود، الا زيرتو بهاد الخيط هذا، الا زيرتو بهاد الخيط هذا، الا زيرتو به ما يبغيش الراس يدخل لكم. نرخي شوية، ما نزير ما نرخي بزاف. وديما هاد العين تشد، ديما هاد العين هادي ها تشد، ديما العين ندخلوها في البرة. كنخيطو من هاد التريكو من هنا وندخلو البرة، ونشوفو هذا واش مقاد مع هذا اللي لداخل باش ما يجيناش معوج ال col. شوفوا هاد العين ها هي غنشدها مع هادي، وكديما كنشوف لتحت باش ما يجينيش عوج. وهاد البرة هي اللي كندخل، ديما كندخل البرة في ديك العين اللي دخلت منها الخيط، باش ملي تصبن التريكو ولا ملي تدخل الراس ولا ملي سميتو ما يتحلوش ما يتقطعش ما حتى شي حاجة. تنشد في هاد التريكو هذا ونشد ديك العين، ها هي العين كنشدها دائما. ها نتوما البنات قربت لكم حدا الكاميرا باش تشوفوا كيفاش كيجي تجي الخياطة. نتوما يا وهكا كنديروا ال col. تنتمنى تكونوا فهمتوا ال col كيفاش كيتخيط. كنخدموا قلنا كامل تنخدموا ديك 12 سنتيم، المهم راه عينك ميزان، ما عبرتوش. ولكن غادا تكون هكا 15، 14، 13، 12، هذا هو ال maximum كاع 15. وملي كان نساليوه، راه وريتكم كيفاش كنهزوه وندورو مع ال col كامل في قتيب واحد. وملي كنهزوه كنكملوه، كنقطعوا الخيط باش نخيطو ونهزو ندخلو داك الخيط في العيون، وكنتمو غادي نخيطو عين بعين. عين كندخلها، ها نتوما، ها عين كندخلها ونخيط. العين الاخرى كنهز من هاد التريكو هادي من الكسده وندير ديك العين ونخيط وما نزيرش، وغادي يجيكم التريكو. انا غنوريكم ال col كيف جا، تيجي ما شاء الله، كيجي غزال. انا غنوريكم ال col كيفاش جاني، ها هو. هانتوما البنات شوفوا ال col كيفاش جا. انا راه باقي ما كملتوش بالخياطه. شوفوا كيفاش جا ال col، شوفوا البنات كيفاش جاني ال col، ما كيجي لا عوج لا والو. تنحيد البرا. هانتوما كيفاش كيجي ال col، ها هو. شفتوا؟ راه مازال ما كملتش الخياطه، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، وريتكم كيفاش تخيطوا. ها هو ال col كيفاش كيجي. راه ملي كنبغيو نلبسوه، شوفوا البنات كيفاش كيدير، ها شوفوا، ها يدخل الراس كما بغيت. شوف كتدير، وشوفوا نحيد يديا، شوفوا كيفاش كيرجع col عادي. راه كيجي ممتاز. هاد الطريقة اللي قلت لكم طبقوها وراه يجيكم ان شاء الله ال col زوين. وباقي غنوريكم col V ان شاء الله في شي فيديو اخر، في شي تريكو اخر. الا طلبوا ليا شي واحد طلب ليا col V، غنوريكم col V كيفاش كيتخدم، راه كله ساهل. وهانتوما البنات تنتمنى لكم تكونوا فاهمين مزيان، وما تنساوش ليا les j'aime و like باش ترفعوا ليا القناة ديالي، وتشاركوا الفيديوهات مع صحاباتكم وما تنساوش البنات، ما تنساوش الدعوات في الكومونتيرات. الدعوات ديالكم هما اللي كنبغي منكم بزاف بزاف البنات، محتاجه هما البنات بزاف. وشكرا، بالسلامة عليكم.